مساء الخير. الفيديو ده هيبقى لسه عن تكوين الطبيعة الصامتة، تكملة للفيديو اللي فات، يعتبر الجزء التاني. ده الشكل بعد ما ظللته، تكوين النهائي كده او شبه نهائي. انا عملته زي سكتش سريع عشان بس ابين لكم التكوين بيبقى عامل ازاي بعد التظليل، او الاسطوانة بان التجسيم بتاعها، او الدايرة بتاعتها عامله ازاي بعد التظليل. وطبعا هتعوز تظليل اكتر من كده، بس بقى بعد ما نتحسن في التدريب هنظلل اكتر. كل ما نضيف درجات رصاص كل ما الشكل هيبقى واقعي وكأنه زي الحقيقي بالظبط. طيب هننتقل لحاجه جديده في رسم البورتريه. رسم البورتريه بيبقى صعب لو بدأناه مرة واحدة واحنا مش عارفين، يعني نبدأه جزء جزء. يعني هقول لكم على طريقة بسيطة وسهلة، هي هتاخد وقت ولكن هتبقى سهلة وهتخليكي تمشي في الموضوع بطريقة أسرع وما تزهقيش. هنبدأ مثلا بأول جزء من الوش في العين. نبدأ كده جزء جزء. مثلا كل فيديو هعمل لكم فيديو عن المناخير، فيديو عن الشفايف، عن الودان، عن الشعر، عن العيون. العيون هي اللي بتبقى اكتر جزء او مكون في البورتريه، بياخد شغل اكتر. نبدأ في النسب بتاعته، يعني المسافة اللي بين العينين بتبقى رسمة عين. يعني لو مثلا سكتش سريع كده، انا اقدر ازاي المسافة اللي هنا او اعرفها ازاي؟ اي مسافة بين العينين في اي بورتريه بتبقى قد مسافة العين نفسها. يعني هي عين برضو هنا نفس الطول، تقدريها بعينك كويس جدا، او حتى بصابع او بقلم. اعملي كده هتعرفي تقدري. اللي دي اصغر شويه. تمام، يبقى المسافه اللي هنا هي نفس المسافه هنا هي اللي هنا في اي بورتريه. بس طبعا ده بيرجع على حسب البورتريه نفسه او الصوره، هو النسب بتاعته عامله ازاي، بتختلف من حاجات بسيطه من شخص لشخص. نبدا ننفذ بقى التظليل بتاعه. تمام، نعمل الجفن بنبدأ من الوسط، من المنتصف اسهل عشان تقدري تتحكمي فيه، خصوصا انت لسه في البداية. ننزل على اضيق وعلى اوسع من الناحية التانية. نحط التفاصيل. دايرة العين او نن العين ما يتعملش مرة واحدة، لان مش من اول مرة هيجي معاكي، فلازم تعمليه جزء جزء عشان تبدأ تبقى مظبوطة. طبعا نن العين بيختلف من شخص لشخص. في ناس عينها تبقى زي نص نن عين، يعني مش كلها بتبقى كاملة، في كلها وفي بتبقى صغيرة جدا والعين بتبقى واسعة، فعلى حسب البورتريه نفسه. نبدأ نعمل الحاجب في غلطة شائعة طبعا كلنا بنعملها، ان احنا بنعمل كده اهو. لا دي غلط، ما نحددش خالص. ليه؟ لان الحاجب ده شعر، والشعر مش متحدد. يعني نبدأ نعمل شعيرة شعيرة كده خفيف، وبيتظلل طبعا طبقات. في الاول بيبقى صغير او متطاير على وسع، نبدأ بعد كده نعمله في اتجاه معين مايل
لحد فوق، بيبقى عريض شوية. بعد كده لما نطلع فوق نروح نازلين على الاتجاه المعاكس وعلى ارفع، نعمل شعيرات لكن ما نحددش. تمام. نعمل دي. طبعا دي ما بتتعملش كلها، على حسب لو انت عايزه تضيفي الانعكاس بتاع العين او العدسه عشان يبان الضوء كنت ابيض، او يبان النظر اتجاهه فين، العين باصه فين. في زي تنايات او جفن تحت بسيط، خطوط. تمام. ده الاوت لاين بتاع العين، بسيط جدا خالص ومفيهوش حاجه، بيجي بالتدريب. هو المهم بقى التظليل. طبعا التظليل هيكون حلو طالما انت متدربه كويس في الطبيعه الصامته في الاشكال اللي فاتت اللي قلنا عليها. نبدا نظلل. طيب بالنسبه بقى للجفن نبدا بيه. هنا بيبقى اغمق شويه لكن ما نسودش، بدرجه القلم 2B او B، ولكن نتقل او نضغط في الخط نفسه عشان يبان الكيرف بتاع الجفن، التدوير بتاعه من غامق لفاتح لدرجة تظليل زي ما احنا كنا متدربين. سهل جدا وممتع اكتر. هيبقى طبعا ممتع اكتر لانك بترسمي جزء لما تيجي ترسمي الوش في الاخر او البورتريه في الاخر هتبقي متدربه على كل مكون في البورتريه، فهيبقى الموضوع يعني مطمن اكتر بالنسبه لك او مريح اكتر. ما نقفش هنا كاننا حاطين اي شادو لا، نعملها على واسع على خفيف كانها تطلع على مفيش. نبدأ الخط اللي فوق بتاع العين نفسها يتغمق برضو، بيبقى اسود. الرموش بتاعت العين انا ما عملتلهاش اوت لاين لان دي بتتعمل بعد ما العين تبقى جاهزه او متظلله عشان تبان الرموش في الاخر خالص، لان دي تعتبر من التفاصيل الصغيره بتاعت العين، فالتفاصيل بتتحط في الاخر. اي رسمه في الدنيا لما بنيجي نرسمها بنحط الاساسيات بتاعتها، نجهز الاساسيات بتاعتها، بعد كده نحط التفاصيل في الاخر. ما نهتمش بالتفاصيل في اول الرسم خالص، بالعكس. نبدأ نحدد ممكن ما يتحددش على حسب زي ما انت عاوزه. النن بيبقى شكلها عامل ازاي بتبقى على حسب اي بورتريه، بس المهم تعرفي تظلليه حلو. طبعا لسه هتتغمق تاني لان دي كلها تون واحد درجه واحده. لازم ننوع في التظليل، يكون غامق وفاتح عشان يبان وضوح اكتر، يبقى فيه وضوح اكتر او واقعيه اكتر للعين كأنها صوره. ممكن لو انتي نسيتي، انا نسيت اعمل العدسه بتاعه العين الضوء الابيض، لو نسيتي بتجيبي استيكه رفيعه او تجيبي استيكه عاديه تروحي مقطعه حرف منها من الطرف بالسكينه كده او بمقص، وتعملي زي دايره صغيره ضوء كده ابيض يبان الانعكاس بتاعه. لما نيجي بقى نظلل العين من جوه يبقى خفيف خالص، حاجه بسيطه، يكون شبه ابيض، يبان بس ايه تدورة العين من جوه.
دمعة العين دي مهمة جدا، بالرغم انها مساحة صغيرة ولكن تظليلها مهم، بتبين العين كأنها واقعية ولا لا، لو احنا ما عملناهاش او عملناها. بتتغمق وتطلع منها على فاتح زي ما انا بعمل. طبعا من تحت العين بتبقى فاتحة او خطوطها مش واضحة زي الجفن من فوق، فمش بنظللها قوي زي فوق.